وصبحت عليكم بالخير والخمير والخبز بالشعير. نهاركم مبروك، نهاركم سعيد وطيب غالياتي. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بخير وتكونوا هانيين ومتهنيين يا ربي امين. نعاود نقول لكم مبروك عواشركم حباباتي، وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة ولهنا يا ربي امين. اول حاجة حبيت نوضحها واللي هي سبب الغياب نتاعي عليكم. كما حطيت لكم هذاك الفيديو تاع الفرماج وقلت لكم الفيديو الجاي راح نقول لكم السبب الغياب نتاعي عليكم البنات، وهو المرض تاع عجوزتي. كانت دارت عملية البنات، وبحكم اني انا وحدي وكامل ما كانش عندي كاع الوقت البنات باش نصور معاكم هكا ولا. المهم حتى لهذا النهار كتب ربي باش نصور معاكم. المهم درت لكم روتين خفيف ظريف غير باش نطمنكم عليا، ونشكر بزاف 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 البنات اللي كانوا جاو وسقساو عليا. نقول لكم يسقسي عليكم غير الخير حبيباتي، والله ما يغيبني عليكم غير الحاجة القاويه والغازره. هذه هي العميرات. كما راكم تشوفوا لهنا كنت خملت الصباح، خملت chambre تي لهنا. هاد la vidéo كنت نهضر فيها ايا، ومن بعد كينا كي وليت ندير في المونتاج لقيت فيها الحس وكاع، سما قلت نعاود ندير لها الصوت من جديد. المهم كما راكم تشوفوا كنت نقيت لهنايا chambre تي، فرشت، وجدت لهنايا، و toujours هذيك هي بلاصتها اللي مفرشتها لها تاني. ترقد معايا البنات في ال chambre، بحكم انه يعني سكنتي صغيرة، ما عنديش يعني كيما نقولوا وين ترقد. المهم دعوا لي البنات نكمل البنية نتاعي في اقرب وقت يا ربي. دعوا لي البنات، دعوه غريب مستجابة. وان شاء الله ندعو كامل لبعضنا بالخير يا ربي. المهم كيما راكم تشوفوا كيما قلت لكم لهنايا كنت وجدت خملت لهنا chambre تي، نقيت. وكما تعرفوا هكا كي يكون الانسان كبير يكونوا عنده الضياف بزاف، الأحباب يعني حباب ربي، ربي يخليهم إن شاء الله، وإن شاء الله كل خطوة ليهم بحسنة بإذن الله. كيما نعرفوا يعني الإنسان كي يكون مريض وتروحي تزوريه كل خطوة عندك بحسنة. المهم إن شاء الله في ميزان حسناتهم. واليوم البنات راني ندير لكم في المونتاج. اليوم عندها سمانه من اللي دارت العملية، ومازال يعني تبارك الله، مازال كيما نقولوا الضياف راهم كل يوم ما شاء الله، ربي يخليهم ان شاء الله. ايا على هذيك ما صوتش كامل الوقت اللي نصور معاكم هكا les vidéos كامل. المهم سمحوا لي نقول لكم انا والله العظيم البنات انا راني من النوع اللي مازال ما دار لا تحضيرات رمضان ولا توجد ولا حتى حاجة ولا تنظيفات ولا، والله يا البنات غير راني كيما نقولوا شنقول لكم الضغط كيما نقولوا ما يعلم به غير ربي سبحانه. هيا المهم معليش كي نكمل مع الضياف نتاوعي ان شاء الله وندير تنظيفات ونوجد معاكم هكا كاش تحضيرات نديروهم. المهم ما غاديش نديرو تحضيرات هكا قاويه بزاف، كيما نقولوا المهم نديرو حاجة للفيلو صاي، هذا ما كان. المهم كيما راكم تشوفوا لهنايا كنت يعني مع الليل ما غسلتش الماعين، كنت vraiment عيانه، قلت والله غير خليتهم حتى مع الصباح باش عادك نغسلهم. هيا وليت لهنايا اول حاجة بديت بها واللي هي ال cuisinière، نقيتها باش غير نغسل الفطور، نغسل الماعين ندير direct الفطور ونلقى ال cuisinière تاعي نقية. المهم الزينات نتاعي، ودائما البنات راني كيما هكا des fois كي نصيب روحي عيانه والله يا دوك الماعين ما نغسلهم حتى مع الصبيحه باش عندك نغسلهم. هيا المهم كيما راكم تشوفوا لهنايا كان الزوج الكريم خرج مع الصباح تشري لي هادو وجا قبل ما يروح للخدمة طبعا، parce que كان عندي شوية تاع الغسيل والاومو تاع ال machine كان كمل لي. هيا المهم كنت شريت هذا المعطر الاقمشة هذا لايف، وشوفوا ال qualité اللي درتها، جيت زعما بنوريكم عشيت ندوب قالوا داك الكاس تاع القهوة. ها هي المهم كيما راكم تشوفوا شريت ثاني هذاك الاومو باش نغسل الحوايج، شريت بينغو البنات. ايا وجيت لهنايا، شوفوا انا دوك ال machine تاعي مازال مانيش دايرت لها installation تاع الماء، تسمى حتى ندير ال tuyau ونركب في السباله تاع الكوزينة باش عادك نغسل الحوايج. علاش البنات؟ بحكم اني راني باغية كيما نقولوا كي نكمل هكا البنية الفوق ان شاء الله باذن الله، راني عاد في البداية تاع البنية، انا كيما نقولوا رانا عاد في ال piliers وهاد الصوالح، راني عاد جديدة. المهم ادعوا لي وصاي. هيا قلت ما نديرلهاش installation تاعها حتى كي نكمل ونطلعها direct الفوقه. هي المهم معليش كيما نقولوا شوفوا انا الطريقة اللي نديرها كيما نقولوا الصباح كي نوض نغسل مويعناتي باش عادك كشغل نغسل الماعين، ندير الفطور، نقي كاع الحالة في الكوزينة باش كي نبلاسي ال tuyau تاع ال machine ça y est ما نبقاش. ما نبقاش نقلع فيه وندير فيه. راكم عارفين يعني machine كي تكون كيما نقولوا تجبد الماء وحدها، ما تنجميش تقلعي لها ال tuyau. هيا المهم كيما راكم تشوفوا حطيت لهنا الحوايج وشعلت ال machine تاعي هكا باش نخليهم يدوروا ونروح انايا ندير حاجة واحدة اخرى. شوفوا كي تكوني موجده فطورك، تكوني منقيه دارك، وانا بحكم انه يعني الضياف يدخلوا زعما كينا الله يبارك، يعني يدخلوا في اي وقت، ça dépend صباح، ça dépend عشيه، ça dépend في الليل من وراء المغرب، سما ما تعرفيش كاع الوقت تاع الضيف. سما الحاجة الوحيدة اللي ناكد عليها هي انه toujours تكون الدار نتاعي نقيه، يعني مرة على مرة نروح ندير هذيك الدوريه، ن vérifier كش حاجة راهي ناقصه، كش حاجة ديك منا. و toujours تاني سني تاع القهوة نتاعي واجد، سني تاع القهوه، الطباسه تاعي تاع الكاطو تاني نكون موجدتهم. علاش البنات؟ بحكم انه كيما قلت لكم وحدي ما عنديش اللي يعاونني، وبنتي يعني بنتي صغيرة سنة تقرا سنة اولى وكاع، سما ماكم عارفين يعني كيما نقولوا الا عاونتني تعاوني حاجة خفيفة هكا مسكينه صح. ها هي المهم هذه هي، درت لهنا ال machine نتاعي الاخر ولا هنا الشيرات. شوفوا انا ال machine تاعي هذه تشلل جوج خطرات، في التشليله الزوجة ندير لها هذا لايف. علاش البنات؟ باش تبقى الريحة نتاعه شغل ما شاء الله. ما نديرهاش direct مع الاومو، لا البنات، خليها تغسل الغسله نتاعها الاولى، ومن بعد كي تقيس هذاك الماء تعاود تعمر الماء من جديد وتشلل القش التشليله الاولى، وتعاود ثاني تقيس هذاك الماء وتعاود تعمر الماء من جديد، حتى من تعمر هذاك الماء الزاوج باش عادك ندير لها لهنايا هذا المنعم الاقمشة هيا ونخليها تزيد تكمل التشليله نتاعها الزاوجه هيا وتحصر وتنشف. هذه هي. شوفوا الشيرات، دروك غادي نقي ال tapis تاعي، وال tapis البنات ما نجمش نرفده بحكم يعني ما نجمش نرفده ونغسله هكا غسيل كيما نقولوا داك تاع الصح، بحكم انه هاد الايام راهم الضياف عندي بزاف كيما قلت لكم العملية تاع عجوزي ايا، والضياف راهم يجوا يطلوا عليها، سما ما عنديش كيفاش نرفده هكا يعني يعطي منظر شباب في ال couloir. شندير الشيرات انا كي طريقه كي نبغي نقية، شوف ندير شوية ما حامي وندير غير واحد القطيرات كيما هكا من الاخرى تاع السائل تاع الاخرين اللي نغسلو به الماعين صاي الشيرات. المهم ايا وندير شوية من هذا المناعم تاع الاخر باش تبقى في ال tapis تاعي ريحه شابه ما شاء الله صاي الشيرات. هيا وبالشيفون كيما هكا نبدا نشمخ ونمسح. شوفوا البنات ال tapis كي راهو داير، يعني راهو يبان زعما تشوفوش لهنا هو جاي كيما هكا وهادو ça y est. Même هاد la couleur لهنايا هو جاي كيما هكا، كيما نقولوا المهم راهو موسخ ça y est الشيرات. هيا ها هي وين الاخرى تاعي، الاخرى اللي درناها مع بعض، نشمخها كيما هكا ونحصرها مليح البنات، ما نخليهاش منديه بزاف، نحصرها مليح. هيا ونجيب نبدا نمسح كيما نقولوا حاجة تاع dépannage، نديبانو روحنا غير بيدما غسلتها غسله كيما نقولوا تاع الصح ça y est الشيرات. المهم بقاو معايا ما تروحش كيما هكا، اللي نحط التليفون ونقيه على حقه وطريقه. يلا bye bye. دروك حبيباتي كيما راكم تشوفوا راني وجدت ثاني القهوة نتاعي، وجدت الكاطو كيما راكم تلاحظوا معايا. راهم عيطوني ثاني دروك، عيطوا لي حباب ربي ثاني راهم جايين يطلوا على عجوزي. المهم راني وجدت لهنايا، درت لهنايا الاخر المقروض مع القريوش، هذه حلوة المهم كاين اللي يقولها الزواقه، كاين اللي يقولها باسم اخر. المهم حطيت لهنا شوية تاع ال gâteau، ال gâteau كان كمل لي البنات، انا كنت شريت شوية بزيادة mais كمل لي باقيش بزاف. الكحك ثاني هذا اللي راني صنعته، شوفوا كيفاش يجي داير، يجي الشباب ما شاء الله. عندك هذا البنات راهو في سيمانه واقيلا ولا 5 ايام. المهم هيا القهوة تاعي راهي واجدة، بقى لي دوك نوجد غير الحليب وصاي. هذه هي العميرات، بقاو معايا.